لا لا، دابا تخيلي معايا هادي اللي كتشوفي فيها هكانيات هكا، شحال دايرين هادي؟ شنو هي؟ ماكينة الصابون. imaginez معايا هادي ماكينة هادي كتصبن وكتنشف. عرفتي شنو هي الواعره؟ ان هادي 9 يترو. خويا حل لي هاد الماكينة نشوف، حل لي هادي اللي دايرة بالباله ودايره خرباله عند AM Cuisine، كلشي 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 كيقلب عليها. جبناها لكم، عرفتوا درنا لكم فيها ثمن top بلا flop. حل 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 حل. ها ال chargeur ديالها كتبرونشيه في ال prise، فين ما مشيتي ديها معاك، مسافر ديرها في الباليزه وغديها معاك وما كاينش غرام ديال المشكل. كتصبن وكتنشف، كتحطي اللعيبة ديالك هنايا 9 يطرو، ديري الميها. شوف معايا ال programme، شوف معايا ال programme، بخصوص الناس اللي كيبغيو يصبنوا مثلا الملابس الداخلية الخفاف 15 دقيقة، الا بغيتي نص تصبينه 2 دقائق، ولا بغيتي تصبينه ناضيه تنشاف 10 ديال الدقائق. كتورك هنا، كاين sortie ديال الماء وكتجمع. فيها جوج الوان، فيها هذا الموف وفيها الخضر، والثمن ديالها كيف.